لا نوسيون الاخرى اللي نبغي نشرح هي لا نوسيون ديال لي زانترفاس. ياك لي زانترفاس هما بحال لي كلاس جوستومون كيكون كلشي بابليك في لي زانترفاس que ça soit pour les attributs ou bien pour les méthodes. يعني en plus de ça les méthodes كنديفينيوهم sans corps يعني بلا ديتاي دامبليمونطاسيون بلا لي ديتاي اللي كيكونوا اونتر هذوك لي براكيتس. دونك انا باش نقول لو كومبيلاتور جافا ان هاد لا ميثود ديالي راها سون ديتاي خاصني نمونسيوني هاد لو موكلي ابستراكت خاصني نمونسيوني هاد ابستراكت. داكشي علاش كنلقاوه هنا وكنلقاوه هنا. بالنسبه لي فاريابل او بيان بالنسبه لي زاتريبي كيكونوا قلنا دي كونستانت جلوبال كيكونوا دي كونستانت جلوبال. لي كونستانت في جافا يقدر نريبريزونطيوهم يعني اون يوتيليزون هاد لو مو كلي فاينل. فاينل كتعني ان لا فاريابل او بيان هاد لا تريبي جلوب كيت انيسياليزا اون سول فوا كسا هنا كسا ابري. المهم كيت انيسياليزا اون سول فوا. ستاتيك كتعني بارطاجي بمعنى انه كاع لي كلاس لي غادي امبليمونطيو هاد الانترفاس هذا كما غادي نشوف باغ لا سويت غادي تكون عندهم اون فاريابل جلوب بارطاجي. يعني الا وقع عليها ان شونجمون راه كيوقع في كاع يعني لي كلاس اللي امبليمونطاو هاد الانترفاس بويسكو هاد جلوب الي بارطاجي. دونك علاش عندنا هاد لا ستركتور هادي في الانترفاس؟ حيت لي زانترفاس جينيرالمون اي سون ديديي بور لي لي ديفلوبور ياك. فبحال كان نحدد ليه جوستومون لو طرافاي ا فير بحال كنحدد ليه اون سبيسيفيكاسيون كنقول ليه لا ميثود هادي كتستقبل في لي زونطري والو وما كتروتورني والو. نقدر ناجوتي ليه دي ديتاي اون كومونتير ندوكيمونطي ليه الخدمه ا فير ياك. نقول ليه مثلا افيشي ان ميساج كونسيرنون كذا. كذلك هنا كنجي كنفهم انني خاصني نامبليمونطي الطريقه ما سوقيش فيها ياك. خاصني نامبليمونطي واحد لا ميثود اللي في لونطري ديالها عندها اون ليست وكتروتورني ان اونتي مفهوم. لا فاريابل علاش بابليك وعلاش بارطاجي وعلاش كونستانت؟ حيت قلنا ان هاد سميتو الانترفاس ديالنا غادي يكون بحال غير واحد لابريك اللي غادي نبازيو عليها باش نديفلوبيو. ف الا كانت برايفت ما غاديش تبان عندنا في سميتو في لي كلاس اللي غادي يجيو امبليمونطيو لنا الانترفاس. فداكشي علاش كتكون بابليك مفهوم. الا درنا برايفت اون انترفاس كيطلع لك اون ايرور كيقول لك ما يمكنش تكون شي حاجه برايفت في اون انترفاس. هذا من جهه اخرى الا جيت انا مثلا وما كتبتش هاد لي ديتاي ديال بابليك وابستراكت جيت كتبت غير لي سيناتور مفهوم. وبالنسبه لاتريبي يعني درت غير ديكلاراسيون ديال لاتريبي هو اوتوماتيكمون كيجينيريها لو كومبيلاتور. داكشي علاش نكتفيو حنايا غير بهادشي يعني ديكلاراسيون ديال لي سيناتور والكومبيلاتور هو غادي يجينيري ديك ابستراكت وبابليك. الاوردر ديالهم ماشي مهم كما غادي نشوفو في الديمونستراسيون مفهوم. هذا باختصار. المهم دابا غادي ندوزو اون ديمونستراسيون ديال ليكزومبل اللي شفناه من قبل. عندنا هنايا الانترفاس اللي هضرنا عليه من قبل ديفينينا فيه دو ميثود جوستومون لي سيناتور ديالهم يعني سون ديتاي سون امبليمونطاسيون وديكلارينا ان اتريبي هنايا اللي قلنا انه اوتوماتيكمون كيولي اون كونستانت جلوبال كما ان هادو اوتوماتيكمون راه كي جينيري هاد ابستراكت بابليك هنايا مفهوم. فقلنا ان هذه لا داعي لها علاش حيت اوتوماتيكمون كتجينيرا باغ لو كومبيلاتور ياك. يعني حيدناها ولا خليناها سي لا ميم شوز متفقين. هنايا قلبت لوغدر ديالهم غير باش نبين لكم انها لا ميم شوز. يعني الا درت ابستراكت بابليك ولا بابليك ابستراكت ما كاينش مشكل. هنايا لا ميم شوز يعني في لوغدر ديال هادو
ما كاينش مشكل نسبق بابليك ونخليها هي الاخرى، ما كاينش مشكل، غير اللي قلت ان هادشي كيتجينيرا اوتوماتيكمون بلا ما نكسبليسيتيو. متفقين؟ الا جينا نلاحظو هنايا ان هاد string glob دارها ليا اكليبس اون غرا اي اون ايطاليك. هادي اللي عارف شويه اكليبس غادا تبان ليه مثلا الا شدينا لا ميم فاريابل ودرناها في اون كلاس هي نيت، ما غادي يديرهاش ليا اون غرا ني اون ايطاليك. فإلا زدت ليها ستاتيك جوستومون ستاتيك غادي يردها اون ايطاليك. من غادي ناجوتي فاينل غادي يديرها اون غرا. غير باش نقول زعما اننا واخا ما درناش هادشي، راه هادشي راه امبليسيتمون كيتجينيرا، حيت اكليبس بحال كيستابق الاحداث في الكومبيلاسيون شويه. متفقين؟ باش نستعملو هاد الانترفاس باقي ما درتهاش، كنديرو ما يسمى بلامبليمونطاسيون. كلاس نسميها سي سي ايليمنت ونديرو السميه ديال الانترفاس ديالي. مفهوم؟ منين كنديرها هو كيفورسي عليك، كيقولك راه خاصك تامبليمونطي هادوك لي ميثود، حيت الانترفاس كما قلنا دار باش ديطايي داكشي اللي يعني اللي مجينيراليزي، اللي ما موضحش. متفقين؟ فهادشي اللي طرا هنايا هو كيجينيريهم لك بالاوتو جينيريشن هنايا. فكنديرو لو تريتمون اللي يعني اللي بغينا، كنديرو اي تريتمون بغينا هنايا. صلاح ها المهم هادشي اللي كاين. دابا غادي ندوزو لي كلاس ابستراكت.